بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم سوف نتكلم في الحصة الثانية على بركة الله على علاج السعال الحاد للكبار والصغار مع الحساسية. شرب عند النوم ملعقة متوسطة من زيت الزيتون ساخنة مع ملعقة متوسطة من شحم حيواني ساخن مذاب في زيت الزيتون، زائد ملعقة صغيرة من زيت الذرة الأصلي مع دهن الصدر، مؤخرة الرقبة ومحيط الرقبة والكتفين عند النوم مدة 3 أيام، وسوف ترون النتيجة بإذن الله. وكذلك شرب في كاس حليب دافئ ساخن، يعني 3 حبات من سكر النبات ويسمى سكر قندلي، تذاب في كاس حليب وتشرب عند النوم. شافكم الله جميعا، وإلى اللقاء في الحصة القادمة إن شاء الله.